طب ممكن حضرتك تقولي بسرعه ايه اللي حضرتك بتعمليه بالظبط؟ طيب تمام، احنا جمعيه رساله حمله وقف برد. احنا بنبدا من اول الشتاء بناخد التبرعات اللي هي القديمة او البطاطين، او لو حد عنده وجبه سخنه او كده هو بيتصل بينا على 19450 واحنا بنستلمها منه. طب وليه حضرتك بتوزع بلالين دلوقتي؟ ده عشان نفرح الناس بس. انت حضرتك بتوزع بلالين عشان تفرحي الناس؟ اه بالظبط. والناس بتتجاوب مع حضرتك وبتاخد البلالين دي؟ اه. مفيش حد اعتراض على البلالين دي خالص؟ لا. ممكن فينا حد مثلا يقول خليها لطفل صغير او حاجه زي كده. طب قولي لي موقف واحد بس الناس يعني يكون غريب كده الناس عملوه مع حضرتك وانت بتوزع عليهم البلالين. بس هو قال لي ممكن تخليها لطفل صغير او حاجه زي كده. بس كده. ده كل اللي حصل. الف شكر لحضرتك. شكرا جزيلا. ميرسي. شكرا.